السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق قناة أثاث ثقة، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم جبنا لكم chambre روبيستا اللي خرجت قوة الله يبارك، خرجت من أروع ما يكون، خرجت شابة بزاف خوتنا. إن شاء الله هذه نخرج نشرحها لكم وعطونا رايكم وإن شاء الله تكون في الإعجاب. نبداو ب la garde-robe تاعها، بسم الله. la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 40. La finition خوتي ما نحكي لكمش، هاي لكم شوفوا على المباشر. Bois rouge premier choix، حاجة شابه. درنا فيها ثلاث بيبان مزلقه، حاجة من نوع الرفيع خوتي. ونبداكم بالباب الاولى، بسم الله. هاي لكم خوتنا، و toujours في اثاث ثقة رايه تركيه، حاجة من نوع الرفيع. هاي لكم خوتنا، نبداكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا. و toujours عند اثاث ثقة نديرو côté حنا فيه 60 ماشي 55، على جال les costumes les tailleurs هنا باش ما يتكرفش، كيما تحطوا في la garde-robe كيما يبقى. هنا خدمناها في ال plein، حاجة الله يبارك. نزيدو نروحو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي خرجت قوة الله يبارك بليتسا. هنا درنا tringle، هنا زدنا لها طاجيره بال tiroir. عليكم خاوتنا bien fini كيما تشوف من برا تشوف الداخل. هاي لكم خاوتنا. نزيدو نروحو troisième porte. هاي لكم خاوتنا كذا ومثليه، فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères toujours نقولوا 5 طبقات. تلفت خيرك يلا. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 40، الطول تاعها درنا 2 متر 20. Finition ما نحكيلكمش خاوتنا، هاي وشوفوا على المباشر. هنا باب gauche باب droite درنا فيها مقروطه، الزاج تاعها يروح بال noir les deux côtés، côté gauche côté droite. Le haut تاعها درنا فيه deux supports. اللي خرجت الله يبارك خوتي. نزيد نقول لكم ال banquette تاعها، ال banquette تاعها اللي خرجت تحفة وجيو الله يبارك. Au lieu اللي نخدموه بال antitache خدمناه بال skaï، وال design يتابع مع la garde-robe. هاوليكم خاوتنا ال banquette تاعها اللي درنا فيه هنا بال skaï في ال grand dossier، ونزيدو نروحو لل petit dossier كذا ومثلي خاوتنا. هاوليكم l'encadrement يخرج كاع bois rouge. هنا درنا له les pieds بال bois يجي عالي شوية على الارض على السياق كذا. نعاود لكم ال métrage تاع ال banquette تاعو اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90، من table de nuit لل table de nuit يخرج لكم 2 متر 70. خوتي خواتاتي بعد ما شفتوا ال banquette تاعها اللي خرج قوة الله يبارك، نروحوا la table de nuit تاعها. La table de nuit تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك، يخرج ال design تاعها متابع مع la coiffeuse. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في ال noir، هنا درنا لها deux tiroirs، و toujours رايه تركيه. Finition وحده واش تشوف في la garde-robe تشوف في la table de nuit تاعها. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها اللي صار عليها طلبيات بزاف، وحنا كنا عند حسن الظن كيما عودناكم. La coiffeuse تاعها خدمناها style L وزدنا لها هنا coffre maquillage خاوتنا. هاوليكم اللي خرجت تحفة الله يبارك. هنا درنا لها quatre tiroirs ثاني برايه تركيه. Finition خاوتنا شوفوا من برا وزيدوا شوفوا معنا من الداخل. هاي ليكم خاوتنا bien propre bien fini، خدمة متقونه عند اثاث ثقة خاوتنا. هاي la coiffeuse تاعها finition خدمة وحده خاوتنا. وهاي ليكم coffre maquillage خاوتنا. واش نقول لكم، ان شاء الله هذه اوروبيستا لي ان شاء الله تنال اعجاب الجميع الجزائريين، والسعر تاعها دائما في اثاث ثقة حاجة ماشي حاجة كبيرة. Toujours درناه 13800 فيه النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. واي حاجة تحبوا تعرفوها اسفل الشاشة تلقاو الارقام تاعنا، وانتم راسلونا وحنا في الخدمة. وما تنساوش la page تاعنا طلعوها ب les j'aime les j'aime les j'aime le maximum، وحنا في الخدمة خاوتنا. نعاود لكم السعر تاع هذه la chambre اللي خرجت قوة الله يبارك، درنا لها 13800 فيها النقل والتركيب على 58 ولاية. خاوتنا نزيدو ن proposer لكم ال parc. ال parc يبقى toujours promotion عند اثاث ثقه. واش نقول لكم؟ فيها sommier coffré، matelas détente، porte-manteau، زوج مخيد، مسند وبوف تاع عريش. au lieu تالي تشريه ب 5 ملايين ونص، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون 500 برك. خاوتنا واش نقول لكم؟ ان شاء الله تكون نالت الاعجاب هذه ال chambre، وان شاء الله نتوما تجوا عندنا للمحل وتشوفوا بعينيكم وعطونا رايكم. بعد الكلام، سلام.